في الفيديو ده هنتعرف على افضل 10 مواقع تقدر تحصل منهم على صور هاي ريز و اتش دي. تقدر تحط الصور دي وتستخدمها مجانا خالص في الموقع الالكتروني بتاعك او حتى في التصميمات على السوشيال ميديا او لو انت جرافيك ديزاينر. فعلا من اهم الصعوبات اللي بتقابلنا كديزاينر ان احنا نعثر على صور وتكون جودتها عاليه وكمان تكون فريش، يعني صور جديده مش مستهلكه. ما ينفعش ان احنا طبعا نبقى بنعمل موقع الكتروني وندخل على جوجل ونعمل سيرش على صور اوريدي جوجل عمل لها اركايف او ارشيفها عنده، فبالتالي كده ده دبليكيت كونتنت. فالمواقع ديت هتتيح لك ان انت يبقى عندك كميه كبيره جدا من الصور تختار ما بينها وتختار ما بين المواقع ديت. تقدر تشوف الصور اللي موجوده فيها وتعمل لها داونلود باي سايز انت عايزه، سواء السايز اللي هو الاوريجينال او السايز اللي يعني مناسب ليك ان انت تحطه في الموقع الالكتروني بتاعك. كمان بعد كده هنتنقل لمرحله تانية ان احنا ناخد الصور دي ونعمل لها كومبريس في مواقع تانية على اساس نضغط الصوره دي باقصى درجه ممكنه، بس طبعا ما تفقدش الريزوليوشن بتاعها عشان التحميل والفاست سبيد. طبعا انت عارف ان سرعه تحميل الموقع على الانترنت ده من الفاكتور او من العوامل الاساسيه اللي جوجل بيرتب او بيعمل رانك للفيديوهات بناء عليها. يلا نبدا ونشوف المواقع دي مع بعض.
بعد ما استعرضنا ال10 مواقع، اعتقد ان كده ما عندكش اي مشكله في ان انت تدور على صور هاي ريز تقدر تستخدمها في الموقع الالكتروني، وبعد كده تروح للمواقع اللي انا وريتها لك تقدر تعمل لها اوبتمايز وتستخدمها في الموقع الخاص بيك عشان خاطر تحمل اسرع من الاول. اتمنى الدرس يكون بسيط وسهل، ولو لسه ما اشتركتش في القناه اتمنى انك تنزل وتضغط على سبسكرايب، ولو الفيديو عجبك تضغط لايك عشان يوصل لاكبر عدد من الناس. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامه.